السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وبصحة بخير، إن شاء الله يا ربي. حبيت نشارك معكم هذا المرض، يعني بروسيلوز. إن شاء الله يعني يفيدكم وتستفادوا منه إن شاء الله. ونبدأ على بركة الله. البروسيلوز اللي هي نفسها لا فيفر دو مالت، الجرم ريسبونسابل سي البروسيلا اللي هي اسباس باثوجين بور لوم. بروسيلا هذه كاين انواع، يعني كاين بروسيلا ميليتينسيز. هذه بروسيلا ميليتينسيز هي اللي بزاف، هي اللي بلو فريكون ونلقاوها في الباسا ميديتيرانيين. هنا البداية تاع ميليتينيسيز وميديتيرانيين يعني في زوج يبداو ام او يعني نحفظهم هكا، يعني يتشابهوا في الاسم في البدايات. الريزيرفوار تاعها هي اللوفان اسمها الموطو، واللي كابخا هي اللي شافها. كاين بالاضافه لهذه بروسيلا ميليتينسيس كاين دوطخ جيرم اللي هما بروسيلا ابورتوز سويس كانيس. ابورتوز وكانيس نلقاها عند الاوروب، مي السويس نلقاوها بروسيلا سويس نلقاوها عند الدنمارك. لا ستركتور تاعها هي كوكو باسيل، بصح نقدر نعتبرها باسيل جرام نيجاتيف لي دو سما انكابسولي اي موبيل اي اسبوريلي. تروبيزم تاعها هي انتراسيلولير في لي ماكروفاج والمونوسيت. مادام راهي انتراسيلولير معناتها تستهدف هذو الخلايا، معناتها راح تنقص من الكميه تاعها. راح نلقاو في البيولوجي في لافانس نلقاو لوكونوتروبيني. ترانسميسيون كاين ديريكت و انديريكت. Direct par cutané muqueuse avec contact direct avec les aliments infectés, ou aérien عن طريق l'inhalation تاع l'aérosol qui contient les bacilles. Et indirect c'est par l'ingestion de produits laitiers non pasteurisés contaminés. Le facteur favorisant c'est le profession à risque qui m'a l'éleveur vétérinaire. لا كلينيك اللي هي اكثر حاجه تهمنا حنايا. لا كلينيك كاين 3 فاز سا ديبو وين رانا. لا فاز ايغو سيبتيسيميك هي البدايه، هي الاولى كامل، هي سيبسيس ا بوين دو ديبار ليمفاتيك. هنا مادام قلنا ليمفاتيك معناتها ديريكتومون ما راح تكون كاينه ادينوباتي وسبلينوميغال، خاطر اسمع لو سيستيم ليمفاتيك. بروسيلوز كرونيك فوكاليزي هذه لا فاز ايغو تقدر تولي لنا بروسيلوز كرونيك فوكاليزي، معناتها عندها لوكاليزاسيون سكوندير، ولا تقدر تكون بروسيلوز كرونيك افوكال ما عندهاش لوكاليزاسيون سكوندير، بصح هي كرونيك خاطر اكثر من 6 موا وهي موجوده، سما تولي كرونيك بروسيلوز كرونيك. نبداو كل فاز نفصلوا فيها. La phase aiguë septicémique a 3 phases d'incubation, d'innovation, d'état. La phase d'incubation تكون ما بين 6 à 14 jours. Mais la phase d'invasion ديبو progressive. معناتها la phase d'incubation elle est silencieuse. La phase d'invasion ديبو progressive, fièvre, asthénie, courbature اللي تشنجات. هذا. في la phase d'état كاين زوج حوايج، كاين لي سين فونكسيونيل كاين لي سين فيزيك اس اف اس بي. سين فونكسيونيل كاين لا فيفر كي اندولانت، هي دائما او لا نقولوا الاغلبيه اندولانت، بصح تقدر تكون ريميتونت ولا انترميتونت. كاين لو سيور نوكتورن بلوس مالودورون، معناتها هذا سيور يكون مالودورون. لا دولور كي فاغ يفوغاز، معناتها فجأة ويروح ليه يعني. لاستيني موجوده في لا فاز دانفاسيون بلا فاز ديتا في زوج. واهم حاجه انه ليطا جينيرال ادي كونسيرفي. في الليسين فيزيك كاين ايباتوميغالي سبلينوميغالي ادينوباتي، هادو اللي قلنا عليهم بسبه لا بوين دو ديبار اليس ليمفاتيك، يعني هذه نلقاوها لا سبلينوميغالي ادينوباتي. كاين ثاني ساكروإيليت والاوركيد. ساكروإيليت اللي هي بيلاتيرال، كيف نعرفوها انه كاين دولور على بريسيون دي زيبين إلياك انتيرو سوبيريور. والاوركيد اللي هي لانفلاماسيون دو تستيكول. ايتالاجي هي لا دولور دو طالون.
ليفوليسيون تاع هذه لافاز اذا كان سو تريتمون راح يكون كاين غيريزون مي ني با غارونتي. اذا كان سون تريتمون راح يعطينا يا فورم لوكاليزي ولا فوكاليزي ولا بروسيلوز كرونيك. بروسيلوز فوكاليزي نكمل معها معناتها راح يكون عندنا لوكاليزاسيون سكوندير اللي يقدر لوكاليزاسيون سكوندير اللي يقدروا يكونوا كيما النورومينينجي اوستيو ارتيكولير اي دوطخ لوكاليزاسيون. نورومينينجي كاين مينينجيت بور اللي نلقاو فيها لي سين دو لا سيندروم مينينجيك. ومينينغو انسيفاليك راح نلقاو سيندروم مينينجي بلس لي سين نورولوجيك. هذو لي دو. في الاوستيو ارتيكولير كاين زوج حوايج سبونديلوديسيت بروسيليان و ساكرويد بروسيليان. سبونديلوديسيت هنايا نلقاو عند سوجي اجي يكون دولور لومبير مي ساكرويد بروسيليان نلقاو عند سوجي جون. كل وحده وين الكاركتير تاعها ولا وين نلقاوها وتكون اونيلاتيرال عكس الاخرى كما في لافاز سبتيسيمي. لافاز سبتيسيميك لافاز ايغو سبتيسيميك قلنا كاين ساكرويليت مي هذا بيت لاتيرال ومام هنا الساكرويليت والاوركيت هذو اللي كاين في لافاز هذه ما نعتبرهمش لوكاليزاسيون سكوندير. ترى في لافاز ايغو ما نعتبرهمش فاز ما نعتبرهمش لوكاليزاسيون سكوندير ما نزال ما لحقناش البروسيلوز فوكاليزي يعني مي هنايا نعتبرهم وي. والميزه تاع ساكرويليت هنا راه اونيلاتيرال ماشي بيلاتيرال كيما الاخر. كاين دوطخ لوكاليزاسيون كيما لوركيت اوركيز ولا ايباتيت اندوكارديت. كاين حاجه انه الاوركيت مع الارترالجي اكثر حاجه يعني نشكو فيها هي البروسيلوس وادي اونيلاتيرال لوركيت اللي هنا يغيري سونسيكين معناتها بلا ما تخلي حتى اثار. الإيباتيت نلقاو فيها élévation de transaminase ou hépatomégalie. Le endocardite c'est la forme la plus grave. Brucellose chronique afocale هو forme active de l'infection pendant de 6 mois. معناتها راح تكون أكبر من 6 mois. واش نلقاو فيها كاين pas de fièvre ما كانش لا fièvre كاين باتخا غيري بروسيليان اللي كشغل هذه ميزات في هذه لافاز نلقاو اسيني فيزيك بسيشيك سكسيال الجي ديفيوز اي دي سورن او مويندر ديفور. هذو وراهم سين سوبجيكتيف مي لي سين اوبجيكتيف ما كانش في لافاز كرونيك بروسيلوز كرونيك. في لوسمون واش من تيست راح نديرو هو الايدير على ميليتيني. الايدير نلقاوه بوزيتيف. هذا الايدير على ميليتين الدور تاعو يكشف عن اي جي جي ديتيكسيون دي جي جي انتي بروسيلادوروس. دياغنوستيك توجور دياغنوستيك نديرو على 3 حوايج لانامنيز الكلينيك و باراكلينيك. لانامنيز سورتو البروفيسيون ا ريسك بلس النوسيون ديبيديمي. الكلينيك هذو لي فاز 3 اللي كنا نهضر عليهم و باراكلينيك كاين زوج حوايج لورينتاسيون ولا سيرتيتود. لورينتاسيون نديرو اف ان اس اللي نلقاو فيها اللوكونوتروبيني و سيرتيتود واش راح واش من اكزام راح نستخدمو كاين ايموكولتور اللي نستخدموها في لا فاز ايغو بلس ديبيستاج. كاين سيرو دياغنوستيك